هلو بيوتيفول بيبل، ومرحبا بكم في نوفيل فيديو. في هاد الفيديو غادي نشارك معكم اون غوسيت ديال دي شوسون اللي كيجيو زوينين بزاف، كيجيو كروسيون مقرمشين، حيت كنقدم بواحد لاباط اكسبسيونيل اللي غادي نشارك معكم الوصفه ديالها. وغنشارك معكم اوسي الحشوه اللي كندير، حشوه اقتصاديه يعني دي زانغريديون اقتصاديين وكتجي فريمون لذيذه بزاف. ما نطولش عليكم ندوزو الوصفه. اول حاجه غادي نقادو لاباط ديالنا. لاباط فريمون ساهله بزاف. هنا درت 250 غرام ديال الدقيق. الا بغيتو تجيكم كونتيتي كبيره ديال لاباط صافي انكم تضاعفوا المقادير. هنا زدت معلقه صغيره ديال الملحه ومعلقه صغيره تاع سنيده. ابخي غادي نزيد هنا لوفور شيميك 7 غرام، خماره الحلوه 7 غرام، ومن بعد غادي نزيد نص كاس تاع الزيت، واحد تقريبا المهم نص كاس الزيت تقريبا. الا كنتو غتضعفوا المقادير ديروا كاس تاع الزيت. الزيت هي اللي كتخلي لاباط تجي رطبه من الداخل، وملي نكونوا كنخدموا بها كتجينا ساهله. دونك غادي نخلط هاد لي زانغريديون كاملين في الغوبو ديالي. تقدروا زعما تعجنوا لاباط بايديكم ماشي مشكل. وغادي نعجنها هنا بالماء دافي. غنبقى نزيد الماء دافي بشويه بشويه حتى كتجمع ليا لاباط ديالي. ما تزيدوش الماء خطره وحده، تبقى تزيدوه شويه بشويه. كيف ما كتشوفوا هنايا لاباط ديالي كتكون لا تكستور ديالها شويه رطبه، ما كتجيش قاصحه، خصها تكون بين وبين، ما تجيش ثاني خفيفه، ما تجيش خفيفه بزاف كتلصق في الايدين. فوالا لا تكستور ديالها ما تكونش كتلصق في الايدين، خصها تجي رطبه مي ما تكونش عاوتاني مرخوفه بزاف. سي بون هنايا كنقطعها لدي مورسو بحال هكا يكونوا متساويين، وكنشكلها على شكل دي بول. هنا من بعد ما شكلت لاباط ديالي على شكل كويراس غادي نخليها ترتاح. غادي نغطيها ببلاستيك اليمونتير ونخليها ترتاح واحد 30 مينوت بما قديت لا غارنيتور. ندوزو هنا الحشوه فريمون ساهله بزاف واقتصاديه. انا درت الكورجيت القرع الخضراء. الا ما عندكمش تقدروا ديروا خيزو، يعني الليغوم اللي عندكم كتجي اقتصادي وكتجي فريمون لذيذه بزاف. نزدت عليها شويه الملحه، شويه البزار، شويه الثومه بودر. الا ما عندكمش الثومه بودر حكوا هكا بالدرس ولا جوج دراس تاع الثومه على حسب كميه الحشوه اللي غديروا. صافي كنطيبها بشويه الزبيده وشويه زيت العود وكنحركها مزيان حتى كتدبل. ملي كتدبل كنحيدها وكنزيد عليها 2 معالق كبار تاع الفرماج فري فيلادلفيا. ما عندكمش فيلادلفيا ديروا كيغي، ديروا لا فاش كيغي، يعني اي نوع الفرماج بغيتو ديروه. ما عندكمش الفرماج ديروها يكون جاي بوحده كتجي فريمون لذيذه بزاف. دونك تقدروا تزيدوا كيغي، تقدروا تزيدوا لا فاش كيغي، يعني اي فرماج عندكم. هنا غنزيد واحد الفرماج وحده ديال لا فاش كيغي كتعطي واحد اللذه زوينه بزاف. صافي جو في ميلونجي لو تو وهكا كتكون الحشوه ديالنا جاهزه، سهله وسريعه وكتجي فريمون لذيذه بزاف. وهنايا من بعد ما رزحت ليا لاباط غادي نشرح لكم الطريقه كيفاش تقادوا لاباط، كيفاش ندلكوها ونخدموها. هنايا كنشدو كل بول كنسرحوها على هذا الشكل، واللي ما كنسرحوهاش في الدقيق كنسرحوها في نشا مايزينا هي اللي كتجعل لنا لاباط تكون مرقه، كتجي مرقه من الداخل بحال لاباط فويتي. دونك كترشوا شويه مايزينا فوق لا سورفاس دو طرافاي، وهذيك لا كونتيتي اللي كترشوا في الاول هي اللي غتخدموا بها توجور. يعني ما تحتاجوش انكم تبقاو ترشوا شويه، ملي ما تحتاجوش زعما اون كونتيتي انورم من النشا. دونك كترشوا شويه تاع النشا في لا سورفاس وكتسرحوا لي بول ديالكم على هذا الشكل وكدهنوهم بالزبده مذوبه من الفوق. كتشدوا عاوتاني لابول ديالكم الثانيه كتسرحوها ثاني فوق النشا حتى تولي رقيقه، فريمون كتجي رقيقه. كديروها فوق هذيك الاولى اللي خدمتو وكدهنوها اوسي بالزبده بحال على هذا الشكل. دهنوها مزيان بالزبده مذوبه و انسي دو سويت، يعني كتبقاو ديروها طريقه حتى كتكملوا لي بول ديالكم كاملين. يعني عاوتاني كنسرح لابول ديالي الثالثه بالنشا توجور بالنشا اللي كتلصق لكم واحد شويه عاود رشوا واحد شويه. صافي كنسرحوها مزيان وكنديروها عاوتاني فوق من الاخرى وكندهنو ثاني بالزبده. وديما حاولوا انكم تقادوا الجنيبات دون فاصون باش يجيوكم لي بول متساويين، يعني يجيوكم هذوك لي رونديل متساويين.
صافي هنا من بعد ما شكلتهم كاملين ديك الاخر ما كنشفق منها الزبده كنديرهم فوقها شويه نشا وكنسرحهم على هذا الشكل. يعني كنسرح هذوك لي بات كاملين اللي قادات وحده فوق وحده كنسرحهم مزيان كندلكهم مزيان حتى كتولي اون بات فريمون رقيقه. هنايا ديك الزبده اللي شات لي واحد شويه كنزيدها من الفوق وكنبقى نلوي بحال هكا. علاش كنغولو كنبقى نلوي بحال هكا علاش كنغولو بحال كيف ما كتلوي لا بات فويتي ما كيفاش تقادو ديجا. دونك كنلوي هكا علاش كنغولو من بعد كنقطعها لدي مورسو كيف ما كتشوفوا قطعتها لدي مورسو هكا على حسب نتوما الكبوريه ديال الشوصون ديالكم. بغيتو يكون كبير بغيتو يكون صغيور كتقطعوا دوك لي رونديل هكا من بعد كتسرحوا كل وحده كيف ما شفتوا كتسرحوا كل وحده وكتقادوها على شكل شوصون كتسرحوها على هذا الشكل وكتحطوا معلقه كبيره ديال الحشوه الوسط. الحشوه اللي عجباتكم يعني تقدروا ديروها ديال الكورجات اللي وريتكم اولا تقدروا ديروها حشوه اخرى. كتسدوا الشوصون ديالكم مزيان من الجنيبات باش ما يتحلش وكتضغطوا عليه هكا بالفرشات باش ما يتحلش لكم وسي بون. هذه هي الطريقه سهله بزاف وكتجي فريمون رائعه. يعني ملي كتاكلوا الشوصون ديالكم تيبان لكم بلي كتجي مرقه بحال فاتفويتي. هذا هو لو سكري باش كتجي كروستيه. كما كتشوفوا هادو هما لي شوصون ديالنا كيجيو فريمون لذاذين بزاف وكيجيو مقرمشين. هانتوما سمعوا الصوت ديالهم كيجيو مقرمشين بزاف وكيجيو مرقين مزيان من الداخل. انا متاكده انها تعجبكم هاد الطريقه. جربوها ديال لاباط تقدروا ديروا بها مسمنات ديروا بها اي حاجه يعني بالحشوه لداخل كديروا هاد لاباط فريمون كتجي لذيذه بزاف و سي با ديفيسيل افير. يعني غير تقدروا تقادوها غير كاكد عليكم لاباط خصها تكون خفيفه ما تكونش قاصحه بزاف وملي خدموها بالنشا كومسا تجيكم ديك التوريقه من الداخل وكتجي كروستيه. نتمنى انكم عجبتكم الوصفه ديال اليوم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.